عليكم ورحمة الله. النهاردة أنا جاي لكم فيديو جديد، من فيديوهات الدمار، كشف عن حقيقة الحساسية بتاعت وايت. تمام، وحساسية التحديث الجديد. أول حاجة هنبدأ بيها حساسية التحديث الجديد. طبعا التحديث الجديد بعد ما نزل الكل بيشتكي من الحساسية بقت 200. بصوا كده زي ما شايفينها كده اهو. تعالوا نفتحها اهو. شايفين الحساسية انا عندي يعني مهبل فيها. وبص هنا الاخيرة كام؟ 200 200 200 200 200، والكل عاملها 200. انا عارف الكل عاملها 200. طبعا الكلام ده خاطئ. يعني انا بالنسبة لي ارشح مثلا اجي اقول لك هي نظرة حرة 0. طب ايه ده كده؟ مش هتعرف تتحرك والنظرة الحرة بتاعتك. تقول لي اصل التحديث الجديد نزل والتاتش اللي هو الحساسية اللي هي النظرة الحرة اللي اسمها التاتش بقت سريعة قوي. يعني لو عملتها 200، يعني هي في الاول كانت كام؟ هي كانت كام في الاول؟ كانت 100. تمام، هي الاول كانت كام؟ 100. فيوم بعد التحديث جرينا عملتها الى 200، وهكذا بقى. في كل ايه ده؟ اوه بقت 200، كل عاملها 200. فاحنا دلوقتي مينفعش تمام نعملها كلها 200. احنا قلنا اول ما جربتها 200، ايه اللي حصل عندكم؟ في سرعة التاتش بقت عالية، مش عارفين نتحرك، مش عارفين نعمل الايم على الراس وكده. انا جبت لكم بقى طريقة لايجاد الايم على الراس والحساسية بتاعت العام والنقطة الحمراء وعدسة القناصة. تمام، انا لقيت ايجاد الحلول كلها دي كده. حلو، يلا بينا نخش الاول عن الحساسية بتاعت التحديث الجديد اللي هي مش هتقعد نسيب وايت دي للفيديو الجاي او في اخر الفيديو زي انتوا شايفين كده قدامكم. طبعا التحديث الجديد دي ايجاد الطريقة بتاعته. تمام، دي يعني في يوتيوبر كده كان منزل اسمه عد دي جي اكس، ما اعرفش كلام، ما مش عارف اسمه بالظبط. يعني هو كان يوتيوبر كان منزلها على الشورتس في المقاطع بتاعت الريلز دي شورتس. حلو، كان منزلها وقال دي الحساسية بتاعت بعد التحديث الجديد. بعد ما تحدث طبعا. تعالى بقى نعمل الحساسية دي. استنى بقى نجينا اهو بعد الحساسية، الاعدادات الحساسية اهي. نخش على الحساسية. انا دلوقتي ظبطتها، قفلت الفيديو بعد كده ايه ظبطتها. ادي يعني ده كده من دي كده كانت الحساسية بتاعت واحد يوتيوبر على المقاطع بتاعت الشورتس. احنا كنا لسه قايلين ايه؟ النظر الحر اللي كان يعملها 200 هتبقى التاتش بتاعه سريع. احنا بقى هنعمل الحساسية دي ويلا بينا نجربها. يعني هو عامل العام 200، نقطة حمراء 170. انا ارشح دي نقطة حمراء هتبقى كويسة معاك، والعام هتبقى كويسة برضك. ويبقى ايه عدسة اللي هو عدسة في 2 اللي هو في 2 دي اللي هو معنى كده اللي هي دي سكوب 2. تمام، وعدسة 4 يعني اللي هو سكوب 4، وعدسة قناص اللي هي بتاعت الأم بتاعت الكار دي اللي هو ايه مرشحها لك 120. برضه مرشحها حلوة 120، والنظرة الحرة 200. يلا بينا بقى نخش نبدأ في ميزي بوحيد. طبعا بس يعني انتوا اكيد يعني مش هتصدقوا على الحساسية بتاعت وايت يعني وكده. لكن دلوقتي تعالى نخش في موضوعنا الاول. هنختار تيجي ايه ده؟ اخترنا بيتزا. انا اللي اخترت يا جماعه، انا اللي اخترت، معلش عشان بس الوقت اتاخر عندي. ده طلع قافل يا جدعان، علق يا جدعان. طب تعالى كده نجربها من بعيد. ايه ده ايه ده ايه ده؟ سبحانه. طب استنى اخد هيل طيب.
كده يا جدعان مصر حر. هو بيتايم معايا. لا بنقفل. مش وقته بقى، مش وقته يا جدعان. عايز يتايم هو، انا مش متايم. انا مش متايم. لان اليوم بيه بس يعني مش سلاح اللي هو هيتشوت. بربرة البي 90. اوه يا جدعان ايه ده؟ ده فعلا ظبطت والله. الحلاوة دي والله. ده الام فعلا جت على الراس فعلا. لا يا رب جبنا الديجل، يا رب يا رب جيب الديجل اهو. اوه سي كي اس المفايف مطور 3. ظبطت والله العظيم يا جدعان دي ولا ايه؟ انها الاعداد دي اسطورية. فين بقى؟ اطلع بقى اطلع. يظهر وبان عشان احنا بعمل فيديو. انت بيلعب بربرة يا عم. ايه ده؟ بيلعب بربرة. طب تعالى نجيب الام 5 بس نحاول نجاهد. بس انا السي كي اس ده سلاح مش مفضل ليا يعني. محبش العب بيه دايما. عليه السي كي اس. ايه ده؟ يعني هي في النظرة الحرة بتاعتها محتاجة شوية يعني تتقلل شوية. ما هي وش اوي. حلو نختار الديجل. الشوطان. طبعا الحساسية دي انا فضلتها في جولة. قال بقى باقي الجولات جايب محتاجة من قريب شوية. اوه ايه ده؟ مع انه معلق بس من اول مرة العب من بعيد بالديجل كده وتجيب. حلو قوي. تعال نجرب بالشكل ده مرة. طبعا هو معلق وهيعلق وساعة يقفل بقى ويفتح. ايه ده؟ احمر احمر كله ماتش. دي كده ايه؟ انا عندي عداد بتاعه عامله ابيض مش عامله اصفر. اوف ايه ده يا جدعان؟ ده بس هي ضربة بس تجيلك احمر تيجي على الراس. حلو قوي. حلو قوي يا جماعه العداد دي. انصحكم تجربوها. بس بقى اكيد بقى في الفيديو الجاي باذن الله يعني هعمل لكم حساسية وايت الحقيقية حقيقية. حساسية وايت. كده هو علق ولا لسه فاتح؟ اوف اوف. انا كان قصدي اجيبها بالمرة اقسم بالله. جت هيد. يا لهوي. لا يا جدعان لا. طبعا انا يعني مبسوط قوي بالاعداد دي. المفروض بقى اقول اللي هي اسطورية وكده بس جامدة. يلا بينا. بص اوف 108 احمر. دي بربرة دي معلش دي بربرة. بص يا جدعان بقى يعني انصحكم تجربوا دي. تمام انصحكم تجربوا دي يعني حلوة قوي. بس كده يكون خلصنا الفيديو بتاع النهاردة. وانصحكم اقسم بالله اقسم بالله المرة الجاية في الفيديو الجاي بإذن الله هعمله النهاردة برضك بس هيبقى بالليل على العصر كده. تمام قبل بس ما النور ما يقطع
تمام. وبس كده يعني نكون خلصنا الفيديو، وبإذن الله على العصر كده هنزل لكم الفيديو حلو الحساسية بتاعت مين؟ وايت 444. يلا بس كده، سلام.